dan mengislahkan perangai sikap pemimpin-pemimpin kita supaya mereka kembali kepada penghayatan Islam yang sebenar, insya Allah, supaya mereka meninggalkan fahaman-fahaman yang boleh membinasakan dan boleh mengundang bala daripada Allah Subhanahu wa taala atas negara dan rakyat, supaya mereka kembali merealisasikan hukum hakam Allah Subhanahu wa taala, supaya mereka membela syariat Allah Subhanahu wa taala,
أيها الإخوة اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. قال الله تعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى من جاهد لإعلاء كلمة الله إلى يوم الدين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم انصر الإسلام والمسلمين وانصر المجاهدين في كل مكان. اللهم اجعل أزواجنا أزواجا صالحات واجعل أولادنا أولادا صالحين. اللهم إنا نسألك العفو والعافية في الدنيا والآخرة. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا وعن والدينا وعن جميع المسلمين والمسلمات